لهنايا عندنا ماروتي 3 سيلندر، كما قلت لكم ما نعرفوش الخدمة وما نحقروش الناس، الناس كنا نخدموا لها. ماروتي 3 سيلندر هذا عنده joint culasse، parce que la compression تعدي للماء، toujours الماء كل اللي في الموتور يروح انا درت لها diagnostic c'est bon، يروح للقرعه تاع الماء، ومن بعد من القرعة تاع الماء كي تبرد يزيد يعاود يولي كي يطفاها تبرد شوية. وشنو هو كي عملت؟ كان الرادياتير راكب وكل شيء، والوقت ما كانش بزاف على ذيك، déjà محلولة، ما عملتش عليها فيديو. كي كان راكب الرادياتير صبيت لها الماء ونوضتها، تلقى غير les bulles d'air، ال bouchon محلول، les bulles d'air غير يخرجوا تاع la compression، يخرجوا على الماء تاع الرادياتير كي ويدلكوا، هي مش بوبينه ولا حاجة، ودلكوا تاعها. Toujours قلت لكم يخرجوا les bulles d'air على الماء تاع ال radiateur، même نقفلوا une ولا 2 minutes كي نحلوا نلقى pression. Donc عندها joint culasse، يعني باه نحي la culasse. الوقت بركة شوية ما يسمحش ولازم نكمل هذه صح 1.2 هذايا، وان شاء الله ديما نقعدوا في 1.2 ما نحقروش ملاح. نقعدوا هكا قلت لكم ونفيدكم معلومات بربي ان شاء الله بركة، وباه نقول لكم رمضانكم مبروك. هذا هو 1.2، تعرفوا كيف تبدل la chaîne تاعو، déjà نحن نحط له la chaîne باه نزرب شوية الخدمة، ومن بعد لما يوصلش هو ب les joints نروح نطاكي هذيك نحي لها la culasse باذن الله باه ما نتعطلوش. هذا هو. Donc نقول لكم رمضانكم مبروك وربي يتقبل منا ومنكم ان شاء الله. وانا من عندي كلكم راكم مسامحين، باللي هضر مليح، باللي ما هضرش مليح، باللي partagea، باللي ما partageاش، ربي يغفر لنا كل ان شاء الله ويسامحنا كل ويسمعنا على بعضنا الخير ان شاء الله بربي ان شاء الله، او نزيد نعمل لكم فيديوهات في رمضان. والسلام عليكم وصحة بعد فطوركم رمضان كامل ان شاء الله، وصحة سحوركم رمضان كامل، صحة سحوركم وصحة فطوركم خاوتي. وهذا هو، واللي عنده commentaire يكتب بركة، ومن نلقاو وقت رانا نجاوبوكم. والله غالب كاين واحد ساعات يكتبوا ما نجمش نفهموا ولا حاجة. كيما ذيك النهار واحد كتب لي على عنده مشكل في اطاس، عنده ال ventilateur يدور بزاف، يدور له ي démarrer بزاف. كي قلت له voilà، قال لي ما نعرفش، كتب لي ما نعرفش بدل. قلت له دركا تبقى لك ما بين الترموستا، يا ما تحلش مليح يا اما الرادياتور ما هو الرادياتور قال لي débouchاه شكرا، الترموستا ما تحلش مليح ولا la pompe هو ما تدورش الماء. واش ولا جاوب فيا نبدل ال mano ولا نشوف électricien. حنا نهضروا في الحكاية، حكاية تاع ميكانيك مش في électricité. كي نخرج نكملوا الحوايج تاع الميكانيك بنروحوا للحوايج تاع électricité. الماء ما يدورلكش مليح، الطوموبيل ال ventilateur ي démarrer بزاف، donc عندك الماء ما ي circulerش مليح، على هذيك ال ventilateur ي démarrer بزاف. Donc تروح لاول حاجة ترموستا نحاها خويا، امشي بلا باها وشوف ال ventilateur تاعك قداه يقعد. ثاني حاجة لما كانش مازال يطول ولا حاجة تشوف ال pompe à eau تاعك، لقيت الريشات مليح عاود اغلق سكر ال pompe à eau تاعك كما يقولوا التوانسة، ولا اغلقها كما يقولوا الجزائرية، اقفل ال pompe à eau تاعك وشوف من بعد الترموستا تاعك. هذا هو. من بعد تروح لحوايج اخرى. 1.2 دروك تفكرت حاجة، مادام la pipe d'admission في الارض، la pipe d'admission في الارض قلت لكم الناس اللي تلقى الفلتر تاع الزيت مشمخ الفلتر تاع الهواء مشمخ بالزيت، هاو وين يكون المشكل. ال trou هذايا اللي كان نقدروا نبينوه لكم، ها هو لداخل وخامج déjà، هذا شفتوه درك هذا nettoyوه، nettoyو ال trou هذا اللي لداخل، دوك تولي تتنفس l'admission، يولي ما يديرش ما يطلعش الزيت لل filtre à air. شوفوا له سيلان وين déboucherوه، دوك نجيب سيلان. ها او كاين trou صغير، ها نحيو في الخماج منه. ها déboucherو هذا ال trou. ها شوفوا الخماج ديالو وين هو السيلان، ها هو شوفوا واش لقيت فيه. ها ها سيلان نظيف. شوف. نيطوايوها toujours كيما هكا، كي نحيو l'admission، وحتى بلا ما نحيوها، نحيو ال tuyau تاعو برك هذايا ونيطوايو، ندخلو seringue هكا ونيطوايوه، يولي الزيت ما يروحش لل filtre à air، ما يتبوشاش ال reniflard، ما يروحش الزيت لل filtre à air. هذا هو. الناس اللي عندها 1.2 حيرها الزيت. والسلام عليكم. نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في رمضان في فيديوهات اخرى ومعلومات اخرى. بارك الله فيكم.